كاين اللي كيهزك فوق كتافو باش تشوف الدنيا، والنهار اللي كتكبر كتنكر الكتاف اللي هزوك. انا نسيتو كان كيضرب تماره في الشماسي وفي البرد، كان كيمسح الزناقي بصباط مقطع وقديم غير باش يوفر لولدو بنانيتو مصاريف القرايه. كان كيمشي حفيان باش ولدو يلبس الجديد. وبنانيتو كبر ولا مدير كبير، ونسى بلي داك الصباط المقطع هو اللي وصلو لهاد المقام. واحد النهار حشم بوالدو قدام الناس، نكر أصله حيت والدو لابس خلوق قديمة. ولكن الأب ما جاوبش بالعياط، جاوب بأمانة خلاها ليه فوق مكتبه، صباطو المقطع ومعاه ورقة مكتوب فيها: لبست هادو باش تمشي انت فوق الذهب، ما تنساش الأرض اللي بديتي منها. تما طاح القناع وعرف بنانيتو باللي كاع الفلوس اللي جمع ما كيسواو والو قدام دمعة وحدة من عينين والدو. الوالدين هما السنسول ديال الظهر، واخا تولي ملك برضاهم كتعلى وبسخطهم كتسوى والو. تهلاو في والديكم قبل ما يفوت الفوت ويبقى لكم غير الصباط القديم والندم. انتي ولا انت، الا عجبك المحتوى ديالنا راك عارف شنو دير بلا ما نوصيوك. شكرا حيت بقيتي لاخر الفيديو.